السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا message للناس اللي مقبلين على مباراة التعليم إن شاء الله هذا العام هذا، سواء أي تخصص الابتدائي ولا الاجتماعيات ولا غير ذلك من التخصصات. هذا الفيديو لكم إن شاء الله. أي واحد استفد من هذه الصفحة هذه ومن هذه القناة هذه، يعني العديد من الأشخاص استفدوا ونجحوا، وخير دليل أنني كنتلقى الرسائل في الواتساب إلى غير ذلك بأنه الناس نجحوا، أساتذة واستاذات والعديد من المترشحين كانوا استفدوا في الصفحة ديالنا وفي القناة ديالنا ونجحوا بحول الله. ولكن الحقيقة اللي ما عارفينش المتابعين ديالنا هو أنني أنا سبحان الله العظيم راضيين بالقدر الحمد لله. أنا مترشح مازال ما توفقتش، دعيو معنا الله يرحم لكم الوالدين. عندي تقريبا 29 عام، اخر فرصة هي هذا العام هذا ان شاء الله بحول الله، اخر عام، يعني دايرين 30 عام، الا ما جات شي فرصة اخرى يزادوا العمر ولا شي حاجة. نتمنوا ان شاء الله تدعيو معنا بحول الله هذا العام نتوفقوا بحول الله، راه 40 دعاء مستجاب ان شاء الله بحول الله. واي واحد شاف الفيديو ان شاء الله يدعي معنا ان شاء الله باش نتوفقوا، وإلا ما فيهاش رزق الحمد لله على كل حال، هذا ما كان، لأن ربي سبحانه وتعالى كيختار داك الشيء اللي فيه خير لبنادم. واخا انت بغيتي شي حاجة ربي ما بغاش لك ديك الحاجة، والحمد لله على كل حال. انا شخصيا ارغب بشده باش نتقبل في التعليم. المهم باش ما دوزت تقريبا من 2020 وانا كندوز ومازال ما توفقتش، والحمد لله على كل حال. دعيو معنا الاخوان الاخوات المترشحين والمترشحات اللي نجحوا واللي استفدوا في الصفحة ديالنا، خصوصا تخصص الاجتماعيات. خليو تعاليق بالدعاء ديالكم لينا ان شاء الله باش نتوفقوا بحول الله. لانني هذه القضية شحال من واحد كيجيني واتساب كيقول لي استاذ كذا، يصحاب له واش استاذ. انا صراحة مازال ما توفقتش، ولكن الحمد لله على كل حال راضي بالقدر. كنراجع عندي الحمد لله la base وعندي داكشي كامل، ولكن ما عرفتش، مازال ما توفقناش وصافي. الله يجيب التيسير الخير ولا يجيب ما فيها خير ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالتوفيق الجميع والله يوفق الجميع ان شاء الله. اي واحد باغي يولي استاذ ولا استاذه يحقق لله سبحانه وتعالى الامنية ديالو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.